Dans la rubrique suivante, on va discuter de musique. On a quelques années déjà plusieurs groupes musicaux يطلعوا على السين نتاع بنزاي pour باش يغنيوا غنيات que ce soit en rapport مع les jeux vidéo japonais ولا مع les animés. Et donc on va avoir des représentants تاع الموسيقى هذايا في تونس. معنا أيمن لوهيبي. مرحبا بك أيمن. صباح شحوالك. ما جيتش وحدك في بالي. لا جيت معايا شكون؟ ما جيتش وحدي معايا شكون؟ نعرفش نقعد ولا تفضل نقعد. دونك معنا زاده راضي مرحبا بك. عسلامة. شنو احوالك؟ صباح. مرحبا. الحمد لله. دونك كما لاحظتوا معنا كمانجا يا محلاها. عندي روح. On va discuter de musique. حما ذي اسمه. حما. داكور. به ايمن نبدا بك انت. قدم لنا روحك ان بو رابيدمون ومن بعد نتعداو الراضي. Ensuite, on va discuter في قلب الموضوع. محمد أيمن لوهيبي, j'ai 37 ans. نخدم en tant que musicien توا عندي قرابة عامين en Angleterre. ومغروم ياسر بالموسيقى نتاع جو فيديو نتاع الانيم. مغروم بريزيدنت ايفل زاد ياسر ماريو. عندي قريب 20 سنة نعمل موسيقى كل شيء فوالا عملت بارتيسيباسيون مع بنزاي en 2017. كنت حتى نحكيهم بعد en détail. داكور. وراضي. راضي الشوالي 27 موزيسيان. كنت نعيش في بيروت ورجعت عمناول رجعت نقرا في الانستيتوت نتاع الموسيقى في تونس سنين شهر الترمينال وعملت ان بروجي اسمه اوركسترا سي ان اوركستر سيمفونيك ما يلعبش كلاسيك يلعب حاجات يلعب اون في ان كونسير لو 30 ماي في مدينه الثقافه ميني كونسير لعبنا دي ريبريز دو روك كيما كشمير كيما زومبي كيما معناتها حاجه ان شاء الله فما une collaboration مع جيت en 2020 ان شاء الله avec Orchestra c'est ça that's the main tout va bien on va discuter de ça plus en détail donc ايمن نرجع لك احكي لي على الاكسبيريونس نتاعك بارابور للجيت شنو علاقتك بالجيت شنو عملت مع الجيت شنو تعرف على الجيت والله قبل ما كنتش نعرف حتى شيء نسمع جوست جيت بعد في الاخر جيت ولا ما جيتش سي سا لا كيسيون في الاخر جيت finalement en 2017 نسمع بنزاي كل شيء في بالي شو سي ان ايفينمون كي اورغانيزي بار جروب جيت تعرفت على جماعه بشير جلاسي وحسين طرابلسي تعرفت عليهم مغرومين بالجيمنج بالجو فيديو بالجيمنج والانيم دونك on a décidé de monter un groupe اللي نعملوا فيه دي ريبريز تاع موسيقى نتاع جو فيديو نتاع انيم on a contacté وقتها هشام كونتاكتينا كنت زاد قعدنا ان كونتاكت وقت عام كامل بعد عملنا ليفينمون ان 2017 انا نشوفه معناها سيتي ان ايفينمون ريوسي وقتها تفاعل معنا الجمهور مش ما كنتش نستنى في حاجه كيما هكا الحق بون صاروا حاجات انا قعدت بعيد شويه اما ديما هذيك سيت اون اكسبيريونس اللي الواحد يتعلم منها ما عرفتش اذا كنت فكر زاد وقت زياد سور سين وقت لعبنا خاطر لعبنا نهارين وقت ثم لا جورني اكوستيك ان بلاك ثم لا جورني الكتريك ولا جورني روك صحيت في لا جورني اكوستيك ثم دي بارتي لعبت فيهم انا وحدي مع الموسيقى نتاع جو فيديو وقت خديت انت الميكرو من عندي انا قلت العباد راهو هذايا راه سي كوم اون بيس دو تياتر يفو ايكوتي معناتها فهمت افكتيفمون فوالا دونك احنا مثلا انا الحاجه نستناها من عند الببليك انه كي يبدا ثم ان كونسير نتاع موسيقى من النوع هذايا دو بريفيرونس واحد يقعد ويسمع معناها تو من اقوى لي جروب في العالم اسمهم سان بروجي اللي اسمه فيديو جيمز لايف يلعبوا معناها في العالم الكل فهمت دونك كي يبدا ثم يلعبوا جو فيديو يحطوا كريسي العباد باش يقعدوا يسمعوا وكي يبدا ثم انيم يساتوندوا انه العباد يقوموا يغنيوا وكل شيء فهمت دونك موسيقى تاع جو فيديو موسيقى تاع انيم راهو مش نفس الحاجه استناو اكثر عباد انا تسمع معناها موسيقى تاع جو فيديو كو الانيم معناها اللي هما لي زو اس تي اون فا دير اللي هما سي بلو انا نفكر في 2014 ولا 15 وقت اللي عملنا جابانيماسيون وقتها سيتي افيك لوركستر سيمفونيك وقت اللي بدا يغني العباد بدات تصفق وقف كل شيء قال لهم راه ما تصفقوش ما تعيطوش ما اون بارلون دو ريزيدنت ايفل سامحني كي قصت عليك انا وقت نتفكر كي لعبت في اللايف ان 2017 في الجورني امبلاكد لعبت ان تيم من الموسيقى نتاع ريزيدنت ايفل الاولى اللي طلعت ان 96 دونك ليدي سيتي دو سيمولي تلعب الموسيقى نتاع الجو وكي نتعدى من سال لسال نحط كاسوت تاع الباب هذاك اللي دخلتنا سالا مونجي سالا مونجي ثم مونجيلا تعمل تيك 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 عملت عليه موسيقى فوق العباد كي سمعوا تيك تيك قاموا يصفقوا عليها وقتها انا عرفت جو دوفي ريستي بروفيسيونيل كملت لعبت على روحي كل شيء ما معناها سيتي ان بو معناها سيتي اكستريمون ديسيفون بور اتر فرون
Mais je pense que c'est une culture en fait qu'il faut inculquer le public. هكا ولا؟ ابسوليومون اي لازم بالسياسه لازم العباد تتعلم تقعد وتسمع. اما غونزمون في تونس عندنا كولتور نتاع كي يحب واحد يمشي كونسير ولا حاجه يحب يسمع الحاجات اللي يعرفهم هما هو باش ينجم يتفاعلوا معاهم. ما نحبش نقول حاجه صحيحه ولا غلط اما بون برا اكثر مع الببليك يحب الاوريجينالز معناها يحب شنو انت كتبت موسيقى خاطر يحبوا يسمعوا. دونك تلعب لهم حاجه من تعمل كفرز وكل شيء جينيرالمون ما يسمعوكش فهمت يقعدوا يغنيوا معاها ينقزوا معاها يصفقوا معاها. بالعكس معناها ما يحبوش هيك فهمت يحبوا معناها حاجه جديده يحبوا يكتشفوا حاجه جديده. ماذا بينا كان في تونس تولي عندنا شويه شويه معناها فهمت. انا j'ai toujours pensé en fait حضرت على برشا لي كونسير نتاع الاوركستر سيمفونيك j'ai toujours pensé اللي لازم قبل كل كونسير 2 مينوت نتاع سنسيبيليزاسيون والله تفسر وقتاش تصفق وقتاش تدفع وتفسر اللي راهو اون كونسير اون اوركستر سورتو اللي وقت اللي يعزف لازمك تسكت اذا كان طلع معاه فوكاليست وهو غنى وسكت والاوركستر خلتي لي مازال يعزف ما تقومش تصفق للفوكاليست تستنى توفى الاغنيه وتصفق للكل ابسوليومون هذا هو. احنا مره عملناها الحكايه هذيا في الانستيتوت فرونسي وقت عملت كونسير افيك باستيان الالمان. جو بونس كيل فو فير سا بلو سوفون اسمها لا سيست ميوزيكال من الاول ديجا قلنا امان ما يصفق حتى حد معناها اونتر لي مورسو معناتها على خاطر en général on connaît pas ça il faut éduquer le public il faut lui inculquer les valeurs هذوما بشوي بشوي je pense que ça va arriver. Il faut faire d'une façon un peu subtile زاد عرفتك اللي ساعات ما بتقلق تقول له شبيه يحكي معنا كيف فهمت. Il faut pas ça un peu très direct عرفت. دونك لازم واحد يعرف كيفاه يوصل هذه المعلومه فهمت. فوالا. وسينون l'expérience اللي عشتها انت والجروب هيكارينو اوتو وقتها. هيكارينو اوتو وقتها. دونك كومون سا سي باسي. والله شو نقول لك سامحني قص عليك كمل السؤال. السؤال هو كيفاش عشتوها الاكسبيريونس هذيك اسكو vous avez stressé اسكو حضرتوا برشا اسكو vous vous êtes posé la question اسكو الموسيقى هذوما يحبوا يسمعوهم العباد ليه اسكو سافا لي انتريسي ليه ومن بعد كي عملتوا لو كونسير كيفاش عشتوه والبوست كونسير من بعد كومون سا سي باسي. مش نحاول نجاوبك في ساعه باش ما نطولش برشا. العام هذاك 2017 بالنسبه لنا شخصيا كان عام متعب ياسر على خاطر سي تري ديفيسيل دو تروفي دي ميوزيسيان كي سانتيريس ا سو جونر دو ميوزيك. مالوغوزمون لا ماجوريتي دي ميوزيسيان في تونس وفي العالم زاده الموسيقى هذه يحسبوها حاجه نتاع جو نتاع يبرين با سا او سيريو مالوغوزمون. تقول له موسيقى تاع جو فيديو يقول لك داكور نجم داكور نتاع جو مش نتاع حاجه. دونك في تونس شنو صار 2017 عملنا لاين اب خدمنا به مده ومن بعد مع بيت خرجوا. دونك عاودنا دبرنا دوتر ميوزيسيان عاودنا كل شيء من الاول جديد. الفاز هذه تعاودت 3 مرات 2017 قبل بنزاي. اوكي. دونك تعبتنا برشا الحكايه فهمت. تعرف ديما ثم مشكل كبير نتاع ديسيبلين. ها واحد جاي مأخر هاو جاي ما حضرش هاو يطلع دي زيكسكيوز جونغ انا ما عادش نعرف هذاك انا موت وتنرجع غدوه حكيت لك هي حاسير سوفغارد اي سوفغارد ماتوا. دونك اما في الاخر على الاقل كي طلعنا سور سين انا قعدت بيت حاجه قعدت بيت فيها اللي ثم عباد بعد ما فات بنزاي جانا قال يعطيكم الصحه خدموا الموسيقى نتاع كاسلفينيا يعطيكم الصحه خدموا الموسيقى نتاع زلدا. دونك ثم عباد تعرف الموسيقى نتاع جو فيديو هذه حاجه فرحت فما يحبوا يسمعوها وما يلقاوش كيفاش. دونك شنو نبدا فكره باش نعملوا. انا الحق ما نكذبش عليك معناها الفكره هذه سرقتها جو دي معناها هكا ليترالمون معناها افيك تو ترونسبارونس سرقتها من السيد اللي عمل الباج التوانسه اللي يحبوا الانيمي. سرقتها هي. دونك عملت باج اسمها توانسه اللي يحبوا الموسيقى نتاع الانيمي والعاب الفيديو. اما لو بوت من الباج هذايا لا هو لا نحب لا لايك لا نحب لا عباد ما نحب حتى شيء. نحب جوست عباد تجي تدخل وتبارتاجي الموسيقى اللي تحب تسمعها في اللايف هكا. داكور باش احنا ناخذوا فكره على شنو هي الموسيقى تحب تسمعها العباد. نبنيو منها جروب عندنا اسم الجروب للجماعه. الجروب اسمه التوانسه اللي يحبوا الموسيقى ما طولوا. التوانسه اللي يحبوا الموسيقى نتاع الانيمي والعاب الفيديو. اوكي. جوست ادخلوا معناها بالعربي الجروب ادخلوا على الجروب هذايا بارتاجيو لو ماكسيموم دو ميوزيك اللي تحبوا تسمعوها ونتفاعلوا معاهم. سي سا سي تو افي سا كي ناخذوا فكره احنا نجموا نبنيو حتى الريبرتوار نتاعنا الجاي على شنو العباد تحب باش نعطيهم اللي يحبوا عليه. فوالا. Est-ce que vous avez une vision future شنو تحبوا تعملوا par la suite؟ راضي قبيله قلت لي تخموا في une prochaine collaboration peut-être مع جيل. وي مع اوركسترا وي. انا مازال في باليش راني. حتى قاعدين نعلموا فيك. ميزاجور. ان شاء الله فما كولابوراسيون مع هو ايمن ما بروبوسي ليدي وانا عجبتني على الاخر اللي ان شاء الله باش نحضروا معناتها ان بروجي دو موسيقى نتاع جو فيديو وانيمي علاش لا مع اوركسترا
اللي هو الاوركسترا السيمفوني كذا. جا اوركسترات نجموا زاد تدخلوا على فيسبوك ولا على يوتيوب تشوفوا لي فيديو الموجودين. La page orchestra. اوركسترا. Orchestra. Ouais. D'accord. Ouais. Paul. اوركسترا. وي سي Ben, سا. C'est excellent. جوست ان ديرني بوان انا حبيت نزيدو بالنسبه للسيسيون الجايين ان شاء الله تاع بنزاي كان سهل ربي يتعملوا ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله ما يصير حتى مشكله. حبيت نشوف كان زاد كان ثم بوسيبيتي نحكيو. ديما ليدي هي بيدا ديما نرجع نحب نزيد دو نومبر دو بيرسون او دو ميوزيسيان كي سانتيريس ا سو تيب دو ميوزيك. دونك نجموا نعملوا مثلا هكا جوست فكره خممت فيها انا البارح نجموا نعملوا دي زاتوليي اللي يتعلموا فيهم العباد مش تعلموا موسيقى بالطبيعه مش تعلموا كيفاش ينجموا يطلعوا الموسيقى نتاع الانيم نتاع جو فيديو خاطر ما ثماش تابلاتور سور انترنت باش تلعب ودنك لازم فهمت كيفاش تنجم تكومبوزي موسيقى نتاع انيم نتاع جو فيديو خاطر تو كي تسمع موسيقى نتاع مثلا دراغون بول زاد وجراندايزر قبل اللي نفس كومبوزيتور عملهم تسمع موسيقى نتاع ناروتو كل شيء ثم فرق كبير في الكومبوزيسيون كبير وي. بيان كو ينجموا يتقاربوا في حاجات مثلا في البلوت الزوز اما الموسيقى مش هي بيدا جمله دونك نحب انا نعطي فكره للعباد باش كي يسانتيريس بلوس ما بالكش نهار اخر تولي عندنا برودكسيون في تونس نعرفش كسيد اللي عمل ذاك الكتاب نتاعو نتاع مونجا هذاك حكيت معاه زاد كل شيء قال لي والله سي تري انتيريسون كان مثلا نقرا المونجا نتاعو مثلا نعملوا موسيقى تمشي مع حاجه كي تولي برودكسيون نتاعنا لوكال نمسحوا حتى حد من برا دونك هذه هي الفكره اللي ان شاء الله كان نجموا معناها C'est un projet très ambitieux. Mais je pense اللي بالوقت يجي بشويه كل شيء يجي بقدرة ربي. به انا j'aimerais bien écouter un petit morceau. بحذنا الكمانجا وبحذا جيتارتك انت ما غادي. ثم جيتار جيتار. دونك حضرتوا لنا حاجه ان بو ستيل والله حضرنا معناها سا سخا ان بو امبروفيزي توا حضرنا 3 مورسو احنا عملنا ميدلي سوبر ماريو وان بتي تيم من زلدا وثم ان جو اللي مغروب به راضي على الاخر ما نعرفوش اسمه بلاستر ماستر اي داكور خرج على الناس وكل شيء دونك ثم ان تيم كي سوبر انتريسون وان شاء الله تعجبكم الخدمه. اكسلون به اون يفا مالا نجموا نبدلوا بلاصه سا مارش لارشي في عيني هكا باش ما تضربوش بالكمانجا في عيني هكا رد بالك جوست الميكرو الميكرو فوالا.
واو رجعتوني 20 سنه لتالي والله. هذاك هو البيوت. واو بالرسمي واو. Merci. C'est la première fois que je Merci. regarde des musiciens d'aussi près. moi. جينيرالمون تخون بعادك يعني ما تعرفوا باش يعملوا جو كان متقدمين على حسيت روحي مش بلاصتي زاد ذلك خليكم وحدكم خير ان شاء الله. لا يلا كيما تحب زلدة. زياد نعملوا بلاستر ماستر ساعه تو وي يتفاهم بعد تعديو زلدة اوكي ليه جوج دي مزيك خرج زيك خرج زيك مع خرج. عن سؤال سنين. سامحني ايش اسمه الجو قلت لي؟ بلاستر ماستر اسمه بلاستر ماستر اسمه ترتيب يلعب لعبة في آخر مقلوب سبتمبر. هي. اكتب بلاستر ماستر اريا 2 اوكي فما بليزيور ستاج دونك هذا الموسيقى نتاع الستاج الثاني هي الموسيقى كلها تاع الجو مش نورمال لسه طيب اكسلون اكسلون. جوست مرسو بركة تو دونك مازال ان مورسو اللي هو الميدلي نتاع زلدا بلوتو ان سول مرسو نتاع زلدة هو ولا ان مورسو نتاع زلدا فوالا. مين ثيم Donc restez avec nous. Maintenant, juste après ça, on va vous poser une question pour gagner notre giveaway. Il y aura un casque gamer. Et par la suite, on va inviter l'ambassade du Japon et la JICA. Donc, yep. Yal. نايس On y va pour Zelda? Oui. 3, 4.
Et voilà. زلدا. ميرسي بوكو. اكسلون. نحكي لكم Merci. حاجه زلدا يوريك قوه الموسيقى. زلدا تلمون نعشق الاغنيات نتاعها ديما نسمعهم اما عمري ما لعبت الجو. بالحق. نعرفوا فاز كيما انا فاينل فانتسي موسيقى نجمع تجميع على الاخر حتى ما نعرفش. ان توكا جرب جرب. جرب. تخرج سنه العام الجاي وقت تخرج. إيه، فما ظهر لي فما زلدا باش تخرج سنة. فما ما عرفتش في 59. نينتندو سويتش يمكن أي، فما أي. زلدا باش تخرج. ان توكا شرفتونا بحضوركم الاولاد يعطيكم عايشك. الصحه. عايش. بون كوراج بور لا سويت Merci. وكملوا في الموسيقى راهي الموسيقى الماكله نتاع الروح غير خليها. متوسك هيك. جونا بيه على الاخر. ميرسي بوكو. كل يوم. عايشك زين. يعطيك الصحة زيد ميرسي.